ماذا؟ ما استمعنا إليه، لكن ما هي أهم الشبهات التي كان يثيرها؟ بنرتب الأمور خلوكم خلاص الأسئلة تصير عن طريقي عشان نوحد الأمر. كم استمرت المناظرة من وقت؟ لساعتين شيخ. لساعتين. نعم. طيب هل خرج وهو يعني عنده قناعة بأنه فاشل ولا نعم. خرج وهو لا. هو يعني حتى لما دخل القاعة قبل المناظرة واستقبله يعني أناس وسألوه كيف حالك، فقال الآن أنا بخير لكن لا أدري ماذا سيحدث لي بعد ساعتين. يعني منذ الصباح والحمد لله نصرنا بالرعب، ولله الحمد نصرنا بالرعب. كان مرعوبا جدا جدا، وحتى بعد المناظرة قد فر من القاعة مباشرة. بعد انتهاء المناظرة فر من القاعة مباشرة. وحتى الملاحدة كانوا يقولون يعني هو لم يستطع أن يمثلنا جيدا. طيب المسائل التي يعني رأيتم أنكم تفوقتم عليه فيها، مو الإخوان كلهم يحبون أن يسمعوا بعض الأدلة التي تفوقت على أدلة. تكلم عن موضوع الأكثرية. نعم. معيار الصح والخطأ. هو قال يعني إذا كان الله موجودا فلماذا يوجد الشر في هذه الدنيا؟ فقلت كيف تعرف الشر معروضيا بغير وجود الإله؟ فقال يعني نقرر بالأكثرية. الأكثرية هي التي تقرر ما هو الشر وما هو الخير وما هو الصواب وما هو الخطأ. فقلت الأكثرية في مجتمع ألماني كانت مع هتلر. ألماني نعم. كان الأكثرية كانت مع هتلر في قتل آلاف وملايين من اليهود. فيعني هل تعتقد أن هذا القتل والإبادة الجماعية يعني صحيح وخير لأن الأكثرية كانت معه؟ فقال لا أقول أكثرية المجتمع بل أكثرية لهذه الكرة الأرضية. فقلت أكثرية هذه الكرة الأرضية تؤمن بوجود الإله فلماذا لا تؤمن أنت؟ فبهت الذي كفر. هذا من أقوى المقاطع وأخذ الجمهور يصفق. حتى الملاحدة يعني في هذا يعني اللمحة كانوا يعني يصفقون الحمد لله.